بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحبا مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا مرحبا يا شهر الطاعة والإيمان، مرحبا مرحبا يا شهر الخير والإحسان، مرحبا مرحبا يا شهر الصوم والصلاة، مرحبا مرحبا يا شهر الإله العظيم، مرحبا مرحبا يا شهر الرب الرحيم، مرحبا مرحبا يا شهر الله الكريم، مرحبا مرحبا يا شهر الصوم والقرآن، مرحبا مرحبا يا شهر البر والغفران، مرحبا مرحبا يا شهر التوبة والرضوان، مرحبا مرحبا يا شهر الخير والطاعات، مرحبا مرحبا يا شهر الفوز والحسنات، مرحبا مرحبا بك من شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، مرحبا مرحبا يا شهر العتق من النار والفوز بالجنة، مرحبا يا شهر أبواب الجنان وعن النار حصون وأمان، مرحبا غنت لك الحور الحسان، مرحبا نور وعز وبيان، مرحبا يا مرحبا تاج الشهور، مرحبا يا عشق سلطان غيور، مرحبا يا باعثا فينا السرور، مرحبا يا شارحا منا الصدور، أيها المؤمن أبشر بالنشور، لك سلطان وعز وحبور،
لك حور ونعيم وقصور، لك شهد فاح من طيب العطور. أيها المؤمن في يوم الحساب لك فوز ونجاة وثواب، بين أملاك السماء عز مهاب، جنة ما تشتهي فيها مجاب. أيها المؤمن إن بان الهلال اشكر الله وأبشر بالكمال، إنه شهر التجلي والجمال، إنه شهر العطايا والوصال. أيها المؤمن في شهر الصيام دع غرور النفس وادحر للظلام، واحمل العفو وبادر للسلام. خذ من الرحمن عطفا ووسام. أيها المؤمن لا تنس اليتيم، حفه بالعطف والعيش الكريم، ذاك مرضاة إلى البار الكريم، ذاك مرضاة إلى البار العليم، يبعد الشر ويكفيك الجحيم. أيها المسلم لا تنسى المعاد، كف عن الجور وعن ظلم العباد، طهر النفس ونقي للفؤاد، دعوة المظلوم نصر وسداد، ليس بين العبد والبار حجاب، دعوة المظلوم تسري كالسحاب، يفتح الرحمن للمظلوم باب، هيأ الرحمن للجاني عقاب، يسقط الباري عن الباغي القناع، وعلى سود الهوى يرمي الشعاع، يكشف الزيف على ذئب الطباع، ولمن موه بالزي الخداع. يا بلادا مثقلا فيك الجراح، عشعش الحرب وزمجير السلاح، حاضنا للجرح في متن الرياح، ولمن دب عرينا مستباح. يا بلادا بالأسى أمسى تريب، يا بلادا نصفه أمسى سليب، يا متاعا بالدماء أمسى خضيب، يا زلالا بات في البلوى لهيب. صل للرحمن وابدأ بالخشوع، وادع للحشد على كل الربوع، إنهم نور وفي البيدى شموع، إنهم للأرض والشعب دروع، قدم لم تخش موتا وفناء، كست الأرض بحارا من دماء، وسارت في زحمة الموت بهاء، قيل للحق ففاضت شهداء، هذه التربة خصب ونماء، تنبت القوت على أرض الفداء، أثرت في عزمها سيف اللقاء، هي رمز ألهم الجيل ارتقاء،
أيها الطالب عزا وعلا، طاعة الرحمن يسر ورخاء، نزوة النفس هباء وفناء، إن بار العرش يعطي ما يشاء، زحف الحشد برايات الحسين، وبنور الله والهادي الأمين، وبسيف الحق عز المؤمنين، ذاك نصر الله والفتح المبين، فتية الشعب وعنوان الأباء، فتية الشعب وعنوان الأبات، عبدوا الدرب وللأرض حماة، سحقوا هام الدياجي والبغاة، وسرت أرتالهم تبني الحياة، حين جاء الصوت هيا للدفاع، هب أبناء علي للصراع، حملوا الإيمان والحق متاع، ليردوا المعتدي في ألف صاع، يا شهيد الحشد يا أعلى شراع، يا سراج النور يهدي من أضاع، قد بنى الباغون من وزر انقلاع، فأعد الحق بالسيف انتزاع، أيها الحشد وهل عين تنام، وعلى غدر العدا قد مر عام، اشعلوها جذوة النار ضرام، وأذيقوا للعدا الموت الزؤام، أيها الحشد لقد عاد يزيد، وبنو العباس في ثوب جديد، ذوقوهم في الفلا نار الحديد، واطلبوا ثار اليتامى والشهيد، أيها الميسور من هذا الثرى، سدد الدين إلى رب السماء، ساعد الناس وراعي الفقراء، إنها دار زوال وفناء، مرحبا يا شهر رحمن جليل، أنت للناس منار ودليل، يا جميلا فاض بالنور الجميل، أيها الفيء وللناس ظليل. أهنئكم ونفسي والأمة الإسلامية وجميع المراجع العظام بحلول شهر رمضان المبارك، سائلين المولى العلي القدير أن يمن على بلدنا بالأمن والأمان، وأن يقينا شر الأشرار وكيد الفجار وطوارق الليل والنهار، إنه سميع الدعاء. صل على محمد وآل محمد.